سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ احوالكم بخير؟ كنتمنى تكونوا كاملين بصحه جيده ونلقاكم في فيديو ديالي في احسن الاحوال وبصحه جيده. قبل ما نبدا الفيديو كنتمنى البنات، كنتمنى من قلبي ديروا جيم الفيديو، تبارطاجيوه، وكاع البنات اللي باقي ما مشاركينش اول مره كيشوفوا القناه. كنتمنى البنات الله يرحم لكم الوالدين في هذا النهار. ديروا جيم الفيديو، بارطاجيو، الله يرحم لكم الوالدين. بغيت غير نطلع هذه القناه. غادي تعاونوني مساعدة كبيرة إلا درتو جيم البنات، الله يرحم لكم الوالدين. الوصفة اللي غنشارك معكم البنات اليوم أقسم بالله البنات حتى مضمونة ومجربة مليار في المية. المكونات ديالها بساط، خاصة الناس اللي دابا كيعانيو من البرد. غير جربوا هاد البنات، هاد الوصفة ما غيدورش بكم نهائيا البرد. إلا جاكم برد جربوها وغادي تشوفوا الكحبة، العطيس، أي الحلاقة، أي حاجة. شربوا هاد الكاس ديال الحليب وتخشاو في المنطقه ديالكم وغادي تشوفوا النتيجه بعينيكم. اول حاجه البنات كنحتاجو كما كتشوفوا الشريحه والثومه، الكميه اللي عندكم واللي بغيتو. هي راه كتصيب وكنديروها في الثلاجه، ما كتخافوش عليها. كما شفتوا درت كميه ديال الثومه وكميه ديال الشريحه تكون غالبه على الثومه. عمرتها ديك الزلافه بالماء سخون وخليتها ليله كامله حتى الغد ليا عاد نكمل لكم الوصفه. هذه الطريقه البنات، الا بغيتو تحصلوا على هذا المشروب قسما بالله البنات حتى خطير، انا مجربه ومضمون مليار في المية. كاع الناس اللي كما قلت لكم كيعانيو من الكحبه، كيعانيو من البرد، حاقر عليهم بزاف البرد، يجربوا هذه الطريقه وردوا عليه خبر. هي طريقه ديال الثومه والشريحه بطريقه زوينه، خصوصا الناس اللي ما كيعجبهمش ياكلوا الثومه. اليوم غنشاركها لكم على شكل مشروب. هانتوما غتشوفوا الطريقه كامله. من بعد ما سالينا كما قلت لكم خليتها ليله كامله، كنحايد هذيك الثومه وكنحيد نقشرها وكنقطعها طريفات صغار. وحتى ديك الشريحه حتى هي غادي نحاول نحيدوا لها داك العظيم اللي كيكون فيها من الفوق ونقطعوها حتى هي طريفات صغار. كما قلت لكم هادشي كامل كطحنوه كديروه في الثلاجه، يعني وقت ما بغيتوه كتجبدوه كتسخنوه مع شويه الحليب. ها نتوما غتشوفوا دابا الطريقه كامله. اول حاجه كما شفتوا درت الثومه والشريحه في الخلاط وزدت عليهم تقريبا قل من نص كاس ديال الحليب. حنا ما بغيناش غير باش يعاونهم انهم يطحنوا، وكنخليهم يطحنوا مزيان البنات حتى ما يبقاش يبان لا الطروفه ديال الشريحه لا الطروفه ديال الثومه. كيطحنوا كيولوا على شكل كريم، على شكل بحال كما كتشوفوا كيطحنوا مزيان مزيان مزيان. وكنديرهم في واحد العلبه اللي غادي نديروها في الثلاجه كما حتى لهاد المرحله وحنا صافي سالينا كنسدوا هاد البواطه وكنحطوه في الثلاجه حتى لهاد يا اما تشربوها بلا ما تكون ضاربكم برد باش تسخنوا الجسم ديالكم، ولا الناس اللي ضاربوهم برد حتى هما يقدروا يستعملوها. كتجبدوا هذيك البواطه من الثلاجه، كتاخذوا كاس ديال الحليب مع معلقه من هذاك المعجون، هذاك الخليط كامل، وكتزيدوا عليه القرنفل العواد، الكميه اللي بغيتو 5 6 7 العواد اللي بغيتو. كيحيد لكم هذاك الريحه ديال الثومه وكيعطيكم هذاك الريحه ديال القرنفل، وحتى هو مفيد بزاف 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 للبرد. كما شفتوا حطيت هذاك الحليب فوق البوطه حتى فاض، حتى غلا وفاض عادي بحال اللي كنفيضوا الحليب كامل، وكنصفيوه باش نحيدوا هذاك العود ديال القرنفل واي حاجه كانت مثلا ما طحناتش لكم مثلا بحال الثومه ولا الشريحه. كنصفيو هذاك الشيء كامل وكناخذوا غير الحليب بوحدو. الطريقه ديال الاستعمال البنات كناخذوه في الليل، يعني كاس كل ليله، حتى تكونوا حتى تبراو، ولا تقدروا ديروه بلا ما تكونوا مرض. كتشربوه وكتمشيو تغطاو في مانطا وكتنعسوا، ما تبقاوش دوروا، يعني غير شربوه وتخشوا في مانطا وسخنوا وغادي تردوا عليه الخبر. بنات قسما بالله الا مجرب ومضمون وزوين بزاف بزاف بزاف. وتقدروا تحليوه يا اما بالسكر ولا بالعسل ويشربوه حتى الصغار والكبار. كما قلت لكم المذاق ديال الثومه راه ما كيبقاش مجهد حيت فيه القرنفل. غير جربوها البنات وردوا عليه الخبر. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تعجبكم.